دعني أذهب إلى الضيف من العراق الدكتور عبد الحكيم خسرو، أستاذ العلوم السياسية في جامعة صلاح الدين. مرحبا بك دكتور. في البداية دكتور، نتحدث عن التوتر القائم بين أنقرة وبغداد بسبب القوات العراقية. ما هو جديد في هذه الأزمة؟ هل في نهاية المطاف أنقرة وافقت على سحب قواتها كما ينشر؟ لا طبعا، يعني هي مسألة هذه القوات هي موجودة وكانت بموافقة الحكومة العراقية في مرحلة سابقة، وخاصة في آذار 2015 هذه القوات كانت متواجدة في هذه المناطق، مدربين يقومون بتدريب قوات البيشمركة من جهة، ويدربون العشائر السنية العربية في مدينة الموصل أو القريبة من مدينة الموصل لمواجهة داعش. أتصور بأنه الآن هناك تضخيم إعلامي من قبل الحكومة العراقية، وخاصة من قبل بعض الكتل السياسية التي تستخدم هذه كورقة ضغط على العبادي من جهة، وتستخدم كورقة ضغط على تركيا، خاصة بعد الأزمة الحالية بين روسيا وتركيا. يعني تصعيد غير مبرر. أتصور كان من الممكن أنه يكون تواصل بين وزارة الدفاع العراقية ووزارة الدفاع التركية لتحديد آليات تحرك هذه القوات وآليات وجود أو مناطق وجود المدربين. نعم دكتور. الأتراك في هذه المعسكرات. نعم دكتور، لماذا هذه الضجة الإعلامية والسياسية دعنا نقول، ونحن نذكر طلب رئيس الوزراء العراقي حيدر العبادي من المجتمع الدولي بمساعدات ودعم للجيش العراقي على الأرض، بالأخص دعنا نقول مساعدات عسكرية، وهي تقدم له المساعدات في نهاية المطاف ويرفضها حتى يلجأ إلى التهديد. لا طبعا، يعني هذا التهديد غير مبرر، وكان اتصور في وجهة نظري يعني على الاقل الشخصي انه كان غير اخلاقي، باعتبار انه المدربين الاتراك يقومون بتدريب القوات العراقيه وقوات البيشمركة منذ يعني سنه تقريبا، وقاموا بتقديم العديد من المساعدات الى الجيش العراقي والى الحكومه العراقيه، وكان هناك تواصل سواء كان معلوماتي واستخباراتي في تحركات داعش. لكن هذه الضجه المفتعله اتصور بانها يعني تتعلق بتناقضات داخليه داخل الدوله العراقيه. الان الحزب الشعبي اصبح هو المسيطر على الملف الامني، وهناك ضغوط كبيره على حيدر العبادي الان لاخراجه. نعم دكتور، هذه النقطة ربما بعد المواجهة بين أنقرة وبغداد أيضا استمعنا إلى تصريحات من إيران ضد تركيا، وأيضا من تركيا ضد إيران، وكأن دعنا نقول إيران تقف وراء هذه المواجهة بين بغداد وأنقرة. طبعا هذا اكيد، باعتبار انه التصعيد كان من جهه الكتل التي ترعى الحزب الشعبي. الان الحزب الشعبي كما تعلمون هي ميليشيات اصبحت الان بدرجه من القوه وتسيطر على العديد من المناطق، خاصه المناطق الشيعيه ومناطق في محافظه صلاح الدين. هذه المناطق هي تحت سيطره الحزب الشعبي. هناك ايضا كانت يعني هذه القوات يعني تستخدم كورقه ضغط ايضا على اقليم كردستان، وكما تعلمون قبل يعني اسابيع كان هناك مواجهات بين قوات الحزب الشعبي وقوات البيشمركة. إذا أتصور بأن إيران استنادا كجزء من التحالف الروسي الإيراني السوري يستخدمون العراق والحكومة العراقية كورقة ضغط أخرى للضغط على التحالف المواجه اللي هو تحالف مع الولايات المتحدة. كان تهديد اليوم لهذه العامل، تهديد للولايات المتحدة بضرب القواعد العسكرية الأمريكية إذا ما حاولت إنشاء قواعد عسكرية في العراق أو حاول التدخل البري. يعني هذه يعني لهجة أو خطاب تصعيدي، خطاب خطير جدا. كيف يقومون بتهديد الولايات المتحدة وأنه لولا الولايات المتحدة لكانت بغداد الآن في تحت سيطرة داعش؟ يعني يعني هناك تصور بهذا التصور أو هذا التصعيد غير مبرر، وجزء من ضغوط إيرانية روسية سورية على الحكومة العراقية وبالتالي على تركيا بالضبط. نعم دكتور عبد الحكيم خسرو، أستاذ العلوم السياسية في جامعة صلاح الدين، كنت معنا من العراق، شكرا جزيلا لك.